قيل أن صورته تزين القصر الملكي البريطاني. أخو السفاح وقاتل الخرساني السفاح أبي جعفر المنصور، فحل بني العباس ومؤسس دولتهم، سفاك الدماء وقاتل الأخيار. والدته جارية بربرية، عايره الناس بنسبه وأصله، وعندما حكم قتل عشرات الآلاف من المسلمين حتى استقام حكمه، ومنهم عمه الذي قتله بأبي مسلم الخرساني، الرجل الذي لولاه لما عرفنا الدولة العباسية. ثم قتل الخرساني بعد أن أعطاه الأمان، وهذا سبب كره الفرس له. وقبل أشهر حاولوا تدمير تمثاله في العراق. قتل محمد النفس الزكية، وهو رجل من نسل الحسين بن علي رضي الله عنهم أجمعين، وهذا سبب كره الشيعة له. سجن الإمام أبا حنيفة، وقيل أنه دس السم له في السجن. ومن قبله سجن الإمام مالك، وجرده من ملابسه وأهانه وعذبه عذابا شديدا. ولكل الأسباب التي ذكرت أعلى، اختلف المسلمون في رأيهم حول أبي جعفر المنصور، الرجل الشجاع الحازم والزاهد صاحب الخلق والأدب، ذكي وداهية، فصيح وبليغ، كان يعمل صباحا للنظر في أمور المسلمين، وفي العصر كان ينظر في المراسلات ويرد عليها، وعند المساء وقته يكون لعائلته، أما عند الفجر فيحين وقت العبادة. أحد الحكام القلائل الذين لم يعرفوا وقتا للهو واللعب، فكان السبب في أن يعيش المسلمون أقوى 5 قرون لهم على مر التاريخ بإمبراطورية إسلامية لم يشهد العالم مثل قوتها وعظمتها. بنى مدينة بغداد بأسلوب هندسي فريد، فأصبحت المدينة التي يجتمع فيها العالم بأسره، وأنشأ فيها بيت الحكمة، ولم يعرف العالم مدينة بجمالها وأسلوب حياتها المتطور والفريد. كان غاية الحرص على أموال المسلمين، فعرف عنه البخل ولقب بأبي الدوانيق، لأنه كان يحاسب العمال على الدوانيق والحبات، كما ألغى عادة إعطاء المال الوفير للشعراء، فترك لأولاده من بعده خزانة مليئة بالأموال، مع دولة قوية موطدة الأركان تمكنوا من خلالها حكم الدولة دون صعوبات، وتوجهوا خلال حكمهم للفتوحات الخارجية. وبعد حكم دام لأكثر من 20 سنة، تنبأ المنصور بموعد وفاته عندما كان في طريقه للحج، فبينما كان في طريقه إلى مكة توقف للاستراحة، ودخل إلى أحد المنازل المهجورة، فقرأ أبيات شعر تقول: أبا جعفر حانت وفاتك وانقضت سنوك، وأمر الله لا بد واقع. أبا جعفر هل كاهن أو منجم لك اليوم، من حر المنية مانع. فخرج غاضبا وقال لحاجبه: لماذا ما زال الناس يكتبون على الجدران؟ فدخل حاجبه الربيع بن يونس ليقرأ الأبيات فلم يجد شيئا، ودخل المنصور بعده فلم يجد شيئا، فعلم أن نفسه تخبره بموعد وفاته، ومات قبل أن يصل إلى مكة. أبو جعفر المنصور مؤسس الدولة العباسية، له ما له وعليه ما عليه. ولد عبد الله بن محمد المعروف بأبي جعفر المنصور سنة 95 للهجرة في جنوب الأردن. نشأ بين كبار بني هاشم، فشب فصيحا ملما بالعلوم. والده محمد بن علي منظم الدعوة العباسية، وعندما نجحت الدعوة العباسية بإسقاط الدولة الأموية، تولى أبو العباس السفاح الخلافة، وهو أصغر من أبي جعفر ب10 سنوات. وقيل أن والده عينه خليفة له، ولم يعين أبا جعفر المنصور الابن الأكبر، لأن والدة الأخير جارية بربرية اسمها سلامة. لكن أيا يكن، فقد ساعد أبو جعفر المنصور أخاه في القضاء على الفتن والثورات. لم يستمر أبو العباس في الحكم طويلا، وتوفي بعد أن أصابه المرض، ليصبح أبو جعفر المنصور ثاني الخلفاء العباسيين والمؤسس الحقيقي للدولة العباسية، بعدما وطد أركان الدولة العباسية وقضى على جميع الثورات والفتن.
وذلك من خلال حنكته في الحكم وحسن إدارته لأموال الدولة. وجاء في وصف المنصور: فحل بني العباس هيبة وجبروتا، كان يلبس الخشن ويرقع القميص ورعا وزهدا وتقوى، لم ير في بيته أبدا لهو ولا لعب، ولم يقف ببابه الشعراء لعدم وصله لهم بالأعطيات، وعرف بالثبات عند الشدائد، وهذه الصفة جعلته يحكم لأطول فترة ممكنة، ومكنته من القضاء على جميع التحديات التي ستواجه الدولة العباسية الناشئة. أبو مسلم الخراساني. اختلفت الروايات في أصل أبي مسلم، فمنهم من قال أنه كان سليلا لأكاسرة الفرس، وآخرون قالوا أنه كان عبدا لهم، لكنهم لم يختلفوا حول أصله الفارسي. ومع اقتراب أفول الدولة الأموية وتنازع أمرائها، كان هناك تنظيم سري يدعو لإقامة الدولة العباسية، والذي اختار خراسان لتكون أول ولاية تخرج عن سيطرة الدولة الأموية، حيث تمكن أبو سلمان الفارسي من هزيمة الأمويين واستلام مقاليد الحكم. وبعدها تمكن العباسيون من القضاء على الدولة الأموية، وكان لأبي مسلم الخراساني الفضل الأكبر، وذلك لأنه قاد الجيوش وانتصر في المعارك جميعها، وعرف عنه شجاعته في القتال. ومن بعدها جاءت خلافة أبي جعفر المنصور، الذي واجه عصيان عمه عبد الله بن علي، والذي اعتبر نفسه الأولى بالخلافة. وحتى قبل أن يستلم أبو جعفر المنصور الحكم، كان يكن العداء لأبي مسلم الخراساني، لأنه كان يرى فيه خطرا فارسيا على العرب. لذا قرر أبو جعفر أن يرسل أبا مسلم الخراساني للقضاء على عصيان عمه، وبهذا لن يضطر أبو جعفر إلى القضاء على عدوين كبيرين له، وإنما من يربح هذه المعركة يتأهل لمواجهته. نجح أبو مسلم الخراساني في القضاء على فتنة عبد الله بن علي، ولم يعلم الخراساني أن المنصور كان ينصب له فخا. وهنا بدأت المراسلات بين أبي جعفر وأبي مسلم، ساعة يراسله بلهجة لاذعة وأحيانا بلهجة طيبة، حتى تمكن في نهاية الأمر من استدراجه إلى قصره وأعطاه الأمان. وعندما وصل دار بينهم حديث طويل ثم قتله. وتمكن أبو جعفر بذلك من القضاء على أخطر حركتين كادتا أن تقضي على الدولة العباسية. فلو قاتل أبو مسلم الخراساني بجيوشه الجبارة الجيش العباسي، فإن نسبة فوزه بالحرب كبيرة، وكانت الدولة العباسية ستنتهي حتى قبل أن تبدأ. لكنه أخطأ التقدير، ولم يستمع لمستشاريه الذين نصحوه بعدم الذهاب إلى الخليفة. محمد النفس الزكية. من أخطر الثورات التي واجهت الدولة العباسية آنذاك، وهي بقيادة محمد بن عبد الله الكامل بن الحسن المثنى بن الحسن بن علي بن أبي طالب، لقب بمحمد النفس الزكية، وذلك لمحبته للخير والسلام وكرهه للبطش والقتل، وأسماه أهل بيته بالمهدي. كان رجلا كثير الصوم والصلاة وشديد القوة، لم يعترف بالدولة العباسية، وطالب مع أخيه بأحقيته في الحكم لكون نسبه يعود لآل البيت. بايعه العلويون وكان له أنصار في كثير من الأمصار، فأيقن أبو جعفر المنصور ضرورة القضاء عليه، لكنه عجز عن إيجاده، فكان محمد النفس الزكية متخفيا عن الأنظار، ولذا كان المنصور يعزل الولاة واحدا تلو الآخر لفشلهم في إيجاده، حتى عين وال جديد غليظ القلب، فراح الأخير وسجن والد محمد النفس الزكية وجميع أقاربه، وعذبهم ونكل بهم وأهانهم، حتى اضطر محمد النفس الزكية للخروج، واتفق مع أخيه إبراهيم للخروج والقتال سويا، لكن هذا لم يحدث. وهنا يقال أن إبراهيم إما أنه تأخر في الخروج، أو أن النفس الزكية أخطأ في الموعد. ليظهر محمد النفس الزكية في المدينة، فاجتمع الناس حوله ودعوه بأمير المؤمنين.
هنا جرت مراسلات كثيرة بين أبي جعفر المنصور ومحمد النفس الزكية أشبه ما تكون بملاحم شعرية. وقد عرض أبو جعفر الأمن على محمد وأهله في حال استسلم، فأرسل له محمد متهكما: أي أمان تعرض علي؟ أمان عمك أم أمان أبو مسلم الخرساني؟ وبعد فشل المكاتبات هذه أرسل أبو جعفر المنصور جيوشه وهزم محمد، ثم توجه إلى أخيه إبراهيم في الكوفة الذي أخطأ الموعد ولم يخرج لنصرة أخيه وقتله وهزم جيوشه. وكان الإمام مالك بن أنس قد أصدر فتوى تجيز للناس مبايعة النفس الزكية، وهذا ما عرضه للسجن والتعذيب من قبل أبي جعفر المنصور. كما أن أبا جعفر سجن الإمام أبا حنيفة النعمان للسبب نفسه، والذي مات في السجن، وقيل أن المنصور دس له السم. نهضة المنصور الاقتصادية. اهتم المنصور بالزراعة والصناعة وشجع أصحاب المهن، وعمل على تأمين خطوط التجارة البحرية، وذلك من خلال شن حملة كبيرة ضد القراصنة الذين شكلوا خطرا كبيرا على التجار حتى اختفت القرصنة بشكل كامل. كما عمل على تأمين الحدود البرية مع الروم، ولم يتوجه المنصور للفتح الخارجي في عهده، وإنما اهتم بشكل أكبر بالقضاء على الثورات والفتن. وبعدما تمكن من توطيد حكمه التفت للإصلاحات الداخلية، وكانت أولى إنجازاته هو بناء مدينة بغداد لتكون عاصمة دولته الجديدة، فاختار مكانا بين دجلة والفرات وصمم المدينة بشكل دائري، وأصبح بإمكان الناس أن يصلوا إليها من خلال القوارب. وبعد الانتهاء منها أصبحت بغداد المدينة الأهم في العالم وعاصمة الدولة العباسية. ثم عمل على توسيعها، وبنى أيضا مدينة الرصافة لابنه المهدي. ومن أعمال المنصور الجليلة هو بناؤه لبيت الحكمة داخل بغداد، واهتمامه بالعلماء المسلمين ونشر العلوم، حيث جاء بكتب اليونانيين في الطب والهندسة ونقلها إلى العربية. وبعد خلافة دامت لأكثر من 22 سنة، توفي الخليفة المنصور سنة 185 للهجرة، بعد أن وضع الأساسات الراسخة للدولة العباسية، والتي ستدوم بعد ذلك لما يقرب من 5 قرون قبل أن يقضي عليها المغول. وبعد الاحتلال الأمريكي للعراق كان تمثال أبو جعفر المنصور المستهدف الأول بعد تمثال صدام حسين، فقد تم تفجيره بالكامل عام 2005، وبعد 3 سنوات تم ترميمه، وما زال إلى اليوم يتعرض للتخريب. فقبل أشهر انتشرت على مواقع التواصل دعوات شيعية لتخريبه، لكن قوات الأمن حالت بينهم وبين التمثال. وقبل أيام تداول مستخدمو مواقع التواصل الاجتماعي صورة لملك بريطانيا وزوجته، وتظهر في خلفهما صورة قيل إنها لأبي جعفر المنصور، لكن وبعد البحث تبين أن الصورة تعود لمحمد علي خلال مذبحة المماليك. والآن أخبرنا رأيك حول خلافة أبي جعفر المنصور، وبماذا تصف فترة حكمه؟